هذه الهدية البسيطة جبتها لحبيبتي الغالية. حبيبتي، الله يخليك. محبوبه الجماهير. يا عمري، يا عمري، يا عمري، شو ربي انا يحفظك. عزوتي بيكم و ربي وكبرت يحفظك ان شاء بيكم. الله. الله يخليك، الله يحفظك. كما نقولوا حبك ربي وحبب فيك خلق. ربي يخليك حبيبي. ما شاء ربي الله. يخليك. والله غير تسلمي. من القلب للقلب. ربي يخليك، حنا نشوفوا. شوف. اب سخاب بالعنبر، الله العنبر. يبارك. شوفوا لي يا جماعة، يا هذا جمالو. جبته لك من بسعادة. يا جمالو، regardez-moi cette beauté. ريحته، المرأة الجزائرية كيش كان كل شيء فيها زوين وشباب، كانت حتى ريحتها لازم. في الحلي نتاعها تنداب. انا كي نجي لاي فرح ريحته top. قبل ما ندخل ليه، كي ندخل يقولوا لي عرفناك باللي جيتي. من ريحة العنبر اللي نقول لهم كيف عرفتوني، كيفاه جيت؟ يقولوا لي شمينا ريحتك من معروفة العنبر بيه. والبخور. معروفة بيه. معروفة. تبخري روحك، c'est ça. نبخروا احنا اصلا بسعديات نبخروا. ما شاء الله. ربي حبيبتي. يحفظ حبيبتي. ربي يخليك. انا جيت ميرسي. متاخرة، كنت جبت لك البخاره والبخور وبخرت ربي حبيبتي. يخليك. ربي يحفظك. وتحياتي لكل الناس بوسعادة مسيلة. مسيلة ولا مدينة المسيلة، تحية لمدينة المسيلة وتحية لمدينة الولاية البسعادة، وألف مبروك للولاية. اليوم معنا سليمة المعروفة بقناتها تقوى للطبخ والحلويات، واش راح نديرو؟ اليوم راح نديرو شخشوخة تقليدية مسيلية حرة على أصولها. نبداو بالدقيق، بسم الله. عندنا مغرف فرينة والملح ونشمخوها بالماء، خلوها تريح على الأقل 3 سوايع. تمام، نخلوها على جنب ونروح نديرو la sauce. la sauce. أنا ندير 2 مغارف زيت للدجاج، نديرو البصل، من بعد نديرو طماطم الحد، نديرو طماطم مصبرة، ملح، ملح، فلفل أحمر، حار، القرصة، الفاح، ومن بعد نديرو الحمار، نجمروها، نحطوها، نخلوها تجمر. فلفل قناوة، ندقو شوية. شوفي، نديرو الشحمة، سنينات الثوم. نروحو نشوفو الدجاج تاعنا، نديرو الخليط نتاعنا تاع الشحمة، نزيدو نخلوها تجمر، نشوفو la sauce نتاعنا. الريحة نمرقوها بماء سخون عزيز. لازم ماء سخون، ونديرو نجيبو فلفل أحمر وواحد أخضر. Poudre de façonnage؟ إيه. أي، تمام. نجيبو الماء. بلا زيت، الماء. شوفي الماء عادي كأنك ديري في الزيت. Mais c'est très bien. إيه. Au moins, تولي تجي بنينة، تجي الشخشوخة نتاعها بنينة، ما تجيش مارقة. شوفي فاه نفتو هنا، نهزو هاد la sauce ونديروها في التاجة، نديرو الفاح ونديرو الكسكر. كسكر. نتخلطو. إيه. ونبداو نديرو في الفتات نتاعها. خليها تشربو. يشرب لأنه ما دايرينو بالماء. الكسبر، الدجاج. Magnifique، روعة. وهنا راح نقدموها بالزبدة العربية والرب، ناخذ الرب نتاعنا، لمسة تاع حلاوة صغيرة. هذا جبن القصص، نقطعوه إيه؟ ونديروه. ذوقوا. سلم عليك. تستاهل.